هذا كريب ديال الشوكولات معمر بالكنافة على طريقة شوكولاتة دبي، وهذا كريب مالح بالسبانخ عامر بالفروماج والشاركيتري، وهذا كريب اقتصادي ساهل ماهل عامر بالنوتيلا وبالمكسرات. وهذا هو الفيديو الوحيد اللي غادي تحتاجوه باش تحضروا الكريب، واخا تكونوا عمركم دخلتوا الكوزينة غادي تصاوبوه وعينيكم مغمضين. صيفطوه للناس اللي عزاز عليكم وقولوا لهم هانتو غير لما بغيتوش تصاوبوا الكريب، وبغيتكم كاملين تكتبوا لي الحشوات ديالكم، غادي نختار منها 10 الحشوات وننزلها في فيديو جاي ان شاء الله. وغادي نبداو بالكريب بالحلو العادي والاقتصادي. كيف ما كتشوفوا كيجي رطب وخفيف بزاف. غادي نديرو فيه 400 ملل ديال الحليب، ما يعادل 2 كيسان وربع بقياس كاس العنبه. والمقادير والمكونات راه كلها غادي نخليها لكم تحت الفيديو. كنحطوه في خلاط ونزيدو عليه 4 كاس ديال السكر، ما يعادل 50 غرام ديال السكر السنيده، وواحد شويه ديال الملحه، وزوج ساشيات ديال سكر الفاني او ممكن تزيدوا الفانيلا السائله، والدقيق 200 غرام ديال الدقيق، ما يعادل 2 كيسان الا ربع ديال الدقيق. وانا في الكريب راه كنستخدم الدقيق ديال الحلويات حيت كيعطي قوام متماسك وكيعطي هذيك الريحه الزوينه ديال الكريب اللي كتشموها ملي كتكونوا دايزين من حدا شي محل كيبيع الكريب. وحتى في المذاق ديالو راه كاين فرق كبير ما بين الكريب العادي والكريب اللي مصاوب بالدقيق ديال الحلويات. كنزيدوه على المكونات الاخرى في الخلاط وكندورو كلشي مزيان حتى كتخلط الدقيق مع داك الحليب ومع المكونات الاخرى. عاد كنزيدو 3 ديال البيضات، الا كان البيض صغير راه الاحسن تزيدوا 4 ديال البيضات. والنصيحه مهمه هنا، هانتو فاش كتزيدوا البيض كدوروا غير واحد 10 ديال الثواني وكتوقفوا الخلاط، ما كتخلطوش البيض بزاف باش ما يديرش هذيك الرغوه اللي طلع الفوق ويخسر لكم الكريب. وهذا هو القوام اللي خصكم تحصلوا عليه، كيكون كريمي وخفيف. والكريب راه ضروري خصو يرتاح على الاقل واحد ساعه في الثلاجه، وراه ممكن تحضروه يومين قبل، والوقت اللي بغيتو كتخرجوه من الثلاجه وعاد طيبوه. والوقت اللي تخرجوه من الثلاجه كتزيدوا عليه واحد 2 معالق كبار ديال الزيت عاديه، زيت روميه. كتخلطوا واحد التخليطه خفيفه حتى يدخل الزيت في هذاك الخليط. وهانتو شوفوا معايا، هذا راه هو القوام اللي خصكم تحصلوا عليه. الخليط ما كيكونش ثقيل بزاف، الا بان لكم الخليط ثقيل عرفوا راسكم راكم كثرتوا من الدقيق. ووقت الطياب كناخذوا واحد المقله تكون ما كتلصقش، الاحسن مقله ديال الكريب كندهنوها بشويه ديال الزبده ماشي الزيت. الا بغيتوا الكريب يجي بنين وتجي فيه هذيك الريحه وهذاك الكولور من برا ضروري تدهنوه بالزبده. وكنكبوا واحد زلافه ديال الخليط في هذيك المقله ونسرحوه ونخلوه يطيب على الجهه الاولى، عاد نقلبوه على الجهه الثانيه. وشوفوا معايا تبارك الله الشكل ديال الكريب الاصلي، هذه هي العلامه وهذه هي الخطوط ديال الكريب اللي كيكون ناجح 100%. كنخلوه يطيب من الجهه الاولى ومن نرجعوا نقلبوه خاصو يكون منقط بهذا الشكل. وها الكريب ديالنا موجود، ممكن طيبوه اكثر الا بغيتو يكون كريسبي ويكون مقرمش، ولكن راه هذا هو القوام الصحيح ديال الكريب، كيكون رطب وخفيف. وبالنسبه للكريب ديال الشوكولات راه حتى هو ساهل وبسيط بزاف. كديروا فيه نفس الكميه ديال السكر 50 غرام، وغير كيس واحد ديال الفاني، نزيدوا شويه ديال الملحه، وزوج معالق كبار ديال الكاكاو ما يعادل واحد 30 غرام. انا راه استخدمت غير كاكاو عادي، ما استخدمتش كاكاو حلو، ولكن هذا راه كيبقى على حسب ذوقكم، بغيتو تستخدموا الحلو او تستخدموا المر اللي حبيتو. غير هو اللي استخدمتوا المر حاولوا تزيدوا شويه ديال السكر باش ما يجيش عندكم الكريب مر. ونزيدوا الحليب 400 ملل ديال الحليب او كيف ما قلت لكم 2 كيسان وربع. ونزيدوا الدقيق، لكن هاد المره الدقيق غادي نزيدو غير 170 غرام، حيت ديجا ضفنا 30 غرام ديال الكاكاو، فكنزيدو غير 170 غرام، تقريبا واحد كاس ونص ديال الدقيق. وندوروا الخلاط حتى تندمج عندنا المكونات ويدخل الدقيق في داك الخليط ديال الحليب والسكر. وبنفس الطريقه كنزيدوا البيض، 3 ديال البيضات، غير تخليطه خفيفه كيف ما قلت لكم واحد 10 ديال الثواني، ونوقفوا الخلاط. وهالخليط ديالنا موجود حتى هو ضروري خصو يرتاح، ديروه في شي اناء ودخلوه الثلاجه على الاقل واحد ساعه. ووقت الطياب بنفس الطريقه كتخرجوه من الثلاجه وتزيدوا عليه 2 معالق ديال الزيت، تحركوه مزيان وتاخذوا مقله سخونه حتى هي دهنوها بالزبده. نزيدوا زلافه ديال خليط الكريب،
نخلوه حتى يطيب مزيان من الجهه الاولى ونقلبوه، نطيبوه شويه من الجهه الاخرى. وهذا هو الشكل ديالو. هذه هي الجهه اللي كتبقى على برا ملي كنطويو الكريب، كتبقى هاد الجهه على برا باش يبقى الشكل ديالو زوين. واخر كريب عندنا هو الكريب المالح بالسبانخ لي زيبيناغ او سبيناتش. غادي نحتاجو السبانخ غير شويه ماشي بزاف، واحد 6 ديال الوريقات راهم كافيين. كنقطعوهم بهذا الشكل. خاصكم تقطعوهم طريفات صغار بزاف، لكن بلا ما تعجنوا، ما تخلوش يتعجن. كنقطعوا غير الوراق ونحيدوا العواد. كنزيدو نقطعوهم مزيان بهذه الطريقه، ولكن ما تكثروش تقطاع، ما بغيناش هذاك الماء يخرج، خاص الوراق يبقاو ناشفين. ونحضروا الخليط ديال الكريب. كناخذوا الحليب بنفس الكميه 400 ملل او 2 كيسان وربع ديال الحليب. نزيدوا معلقه صغيره ديال الملح وغير شويه ديال السكر. السكر عندنا هنا غير باش يحمر لينا هذاك الكريب وقت الطياب. والدقيق 200 غرام او 2 كيسان الا ربع. وندوروا كلشي مزيان. نزيدوا البيض ديما بنفس الطريقه، 3 ديال البيضات. ندوروا الخلاط غير شويه، واحد 10 ثواني، ونوقفوا الخلاط. نديروه حتى هو بزلافه وندخلوه للثلاجه يرتاح كيف ما قلت لكم ديما على الاقل واحد ساعه. ووقت الطياب كنخرجوا هذاك الكريب المالح، كنزيدوا عليه 2 معالق ديال الزيت، وكنزيدوا هذوك السبانخ او لي زيبيناغ اللي قطعنا. كنخلطوا كلشي مزيان واحد التخليطه خفيفه. والخليط ديال الكريب المالحين عندنا موجود، حتى هو راه كيطيب بنفس الطريقه. ديما طياب بالزبده. راه ممكن تستعملوا الزيت اللي بغيتو، لكن المذاق ديال الزبده ما كيجيش بحال المذاق ديال الزيت. لا في المذاق لا في الريحه. هذيك الريحه حتى هي الكريب كيبغي الزبده، ضروري يبغي الزبده. كنطيبوه من الجهه الاولى مزيان، نخليوه حتى يطيب، عاد نقلبوه على الجهه الاخرى. وهذا هو الشكل ديالو من الجهه الثانيه. كيكون منقط، ولكن كيبقاو يبانوا فيه هذوك الوريقات ديال لي زيبيناغ. كيعطي شكل زوين. وكنخليو هاد الجهه هي اللي على برا فاش نطويوهم. وبالنسبه للعماره ديال الكريب الشوكولات، غادي نتاخذوا شويه ديال شعر الكنافه، كتحلوه وتفتوه في شي طاوه ديال الفران، تسرحوه فيها مزيان، وكنرشوه بشويه ديال الزبده دايبه، وكتدخلوه للفران سخون مزيان حتى يتحمر ويولي بهذا الشكل. ملي كنخرجوه من الفران كنخليوه حتى كيبرد مزيان، وكنزيدوا عليه كريمه ديال البيستاج. نخلطوه مزيان حتى تجمع عندنا ديك الكنافه مع الكريمه ديال البيستاج. وكنعمروا الكريب ديال الشوكولات ديالنا بهاد الحشوه. راه ممكن تزيدوا حتى شويه ديال الشوكولات دايب او تزيدوا النوتيلا باش تحصلوا على داك نفس القوام وهداك المذاق ديال شوكولاته دبي. الشوكولات مع البيستاج مع الكنافه المقرمشه. صراحه هاد لي كريب كيجي المذاق ديالهم واعر بزاف، واي واحد غادي يذوقهم غادي يحمقوه هاد الكريب. اما بالنسبه للكريب المالحين راه ممكن تعمروهم بالحشوه اللي بغيتو. انا درت هنا غير شويه ديال الفرomاج بلون ودرت الشاركيتري. وفاش كتجمعوهم هذا هو الشكل ديالهم. كيكون الشكل ديالهم زوين من برا. والحشوات راه كيف ما قلت لكم ممكن ديروا الحشوه اللي بغيتو. ما تنساوش تكتبوا لي الحشوات ديالكم لتحت، غادي نختار منهم احسن 10 الحشوات وغادي نديروهم في فيديو جاي ان شاء الله. والكريب العاديين راه ممكن ديرهم اقتصاديين، دهنوهم غير بشويه النوتيلا او شويه املو، شويه الكريمه ديال البندق، تزيدوا عليهم المكسرات، تعمروهم باش ما بغيتو. ولو وصلتوا حتى لهنا صافي راه خاصكم دابا تكونوا وليتوا محترفين في تحضير الكريب. ما تنساوش تخليو لايك للفيديو وتشاركوا مع الناس اللي عزاز عليكم. وانا نلقاكم في الفيديو الجاي ديال المملحات ان شاء الله. نهاركم مبروك، السلام عليكم.